كل عام وجيش السوري بخير، والله ينصره ويظل دائما يرفع راسنا، والله يرحم جميع الشهداء. كل عام وانتم بخير، وان شاء الله قائد هذا الوطن بألف خير، والجيش العربي السوري بألف خير ان شاء الله، ويكون درع لهذا الوطن وسور حصين له من الأعداء. نقول كل عام وانت بخير يا جيشنا، الجيش العربي السوري، هذا اللي أثبت للعالم أن الانتصار مو بالعدد ولا بالعدة، وإنما الانتصار بالإيمان والعقيدة، واستطاع جيشنا هذا الجيش البطل أنه ينتصر ويحقق النصر على الإرهاب. تحية لجيشنا الباسل اللي صمد 10 سنوات من التحديات في المعارك التي خاضها ضد الدواعش وضد المؤامرة الكونية التي حصلت على سوريا. الله يخلينا ياهن ويحميهن، هذول حماة الأرض والعرض والدين. الله يخليهم جيش الوطني، الله يحميهم. يالله ظلوا صامدين، والنصر لكم جميعا إن شاء الله رب العالمين. تحية من القلب نابعة إلى الجيش العربي السوري الذي سطر بطولاته. الله يديمهم والله يقويهم وعبيد كل سنة. نقول لهم الله يحميكم بجاه النبي، ونحن لولاكم ما كان الانتصار هذا، ومنحييكم. كل عام وانتم بخير، انتم جيشنا وقائدنا، وسوريا شعبا وقائدا وجيشا، جيشنا عزنا، جيشنا حامينا، الله يرحم الشهداء ويشفي الجرحى. انا عايز الجيش اقول لكم كل عام وانتم بخير.